Oui مليون. Oui الحومة. كيف راك مليحة؟ الحمد لله. سمعتو شين ولا ما سمعتش؟ لا شكاين. كاين 200، كاين 200. وين؟ ما على بالناش. في عندي التليفون تاعك، ما عنديش. لا ما عنديش تليفون تاعك. انت ثاني واقيلا ما عندكش تاعي. ما عنديش، انا تتولد لكن خوان بابلو. شا درنا؟ هاتشو ندبرو على حال نتاع قاش نبدل شوية باش. روح روح روح. هيك بلاص راهم à gauche ثاني من هي جهة البقالة. شتهم شتهم. ترى الحل تاع القش من الدافع تاعك. صار دير self. راهم يتبعوا. شوفوا. قال له شحال كاين la police؟ كاين. كاين؟ Oui. مطرش كاراسون، مطرش كاراسون. لا لا مرة. ديروا شوية البلبلة، روح la police. لا لا مابقاش la police. شكون هادو؟ شكون؟ مانيش عارف. نشوفو ولا قاري شو هاك. حبس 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 حبس. واللي كنت مسحور انا في هذيك اللقطة شوية، واه من بصح normal، من بعد نوري لك. شابين سقسيك في ال pistolet، ال pistolet. رفد pistolet. ما شدت على رفد pistolet والو، انا كيما نزل في حد. سير رفد pistolet، شتا رفد pistolet قالك سلاح راه في راسك. واه قال سلاح راه في راسك. هذه هي، نخلصو من كل غير انا وياك برك، هاكا نخلصو. هاتشو نروحو للحانوت تاع القش لي هنا. دير راديو 1548، دير. راني فين؟ 1548. راك تسمع فيا هاكا؟ مازال مشينا، رحت خاطر راك قدامي. راك تشوف، راك تشوف خوان بابلو زوج contre شحال كانوا هما؟ زوج طوموبيلات معمرين. ايوا هادشي نديرو plan اللي قلت لي عليها. كيما راك فوت à gauche وروح لباري. شوف واش حكاية البزوزة هادو بزطين. راجل اش قال لك وشنو سلاح في راسك؟ إيه سلاح في راسك، انا في الطوموبيل ونمشي وقاعد تقول لي سلاح في راسك. نحط كلش حتى الراديو كلش. ايميلي صح. شو غير تشوفهم حبس خليهم يجوا يبراكيو ما طهروا ما والو. ينزل كاع. روح ديهم من ليه ارجع تمشي حبه حبه، تمشي حبه حبه، حبس حبس جو. ندير روحي هارب، ندير روحي زعما. لا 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 حبس حبس حبس. هيا راه جاي، راه جاي قاري صاي قاري قاري، ما دير والو، ما تبوجي ما والو. قاري اكتب لي مورانا. اروح شو معايا، اروح معايا. وين الحاج؟ وين الحومه؟ السلام عليكم. صوا لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. كيف مليح؟ واش ما خصك؟ لا لا والو. ما خصكم والو، باش ما نبيع لكم ولا؟ لا واش تبيع؟ نبيع كلش انا. كيما واش؟ لا كيما قشقش طعطع، كيما مهلويسات، كيما واش عندك مهلويسات؟ مهلويسات pour l'instant خلاصو لي كاين قشقش طعطع ولا تشري. شحال السومة؟ السومة يا خو تحب نروحو بلاصة نكسرو فيها اورو. رولي روح. اروح اروح تبان يا خو. قشقش قاطع. قشقش طعطع. اخي حياتي يا اخي. يا فونسيج. السياسة لا لا هي بالسياسة. وي خو. oui السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لقيتني info بلاك حاب دير عفسة normalement. لا لا كيفاه؟ راك حاب دير عفسة دوكا هضرت مع واحد من صحابي ياك. هو proposa رانا نشوفو proposition واش كاين. دوك نروحو نقصرو، دوك نروحو نقصرو ياك. اش بالك وتغلطو كش ما تجبدو ولا؟ لا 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 مريقله مريقله. صح تبعنا خا. هادي قلت لك اول بلاك ما تتسال. l'essence جوك. شام واش داير؟ راني نسمع شغل الطوموبيله يطرطق شغل راهي خاسرة. لا نفس البلاصة اللي يدو فيها العالم هادي، هذا واقيلا هو ايه ما نأمنش انايا قرصي وصافي. عطنا الفوق، عطنا الفوق. deuxième étage يكفي. deuxième étage قال لك. مش عارف قال لك ولا ليها. يقول لك لعبها كافي تسمر الفايق. كاري normal. مرحبا بكم. كيف عليك؟ لاباس. واش الحاج؟ والله الحمد لله. والله لاباس خو، لاباس. عيط لصاحبك يجي. هاي رامني. كامل في اليمين خير. ها. Bon agent، واش proposيت لهم؟ يا خو حبوا سلاحات apparemment عطيناهم les prix نتايا كيما صافي. دوكا ال prix تاع ال fournisseur واش راه يقول صح؟ واش خصكم يا كيف واش مسلاحات؟ Pour l'instant كي شغل رانا جينا جدد للمدينة، رانا باغي نشوفو كاع الدعوة كيش الدور، شا كاين شا ما كاش. Pour l'instant نقول نتوما ال groupe الاول رانا نتلاقاو بكم. يا خو ماذا بك ما تلاقاش بالاخرين parce que كشغل صحاب برا راك فاهم، هذوك ما يتعاشروش، هذوك حشرات بالنسبة ليا راك فاهم، ونوطيهم نعفس عليهم. D'accord، نتوما واش تكونوا؟ ما يتعاشروش بلا سبه يكروشيو فيك وكامل راك تشوف. Bon راح نعطيك واش كاين واش ما كانش في المدينة puisque يا خو السلاحات اللي كاين في المدينة عندك هذا اللي في يد ال SMG، عندك ال pistolet à part ça à côté عفسه secondaire ياك. كاين les gilets جولدز، كاين les gilets وكاين كلباشات راك فاهم. D'accord. دوك انت قول لي شحال خصك ال quantité تاع les pistolets ولا واش حاب تشري SMG، دوك انت ال budget تاعك خوك فاهمني. D'accord. Pour l'instant شوف les pistolets شحال ال prix تاعها، prix de base. Prix de base Oui. دوك نقول لك بصح ça va ال quantité اللي تدي بيها. ال quantité نقدروا نبدو من 5 حتى ل10. D'accord دوك نقول لك. هاي تشوف معايا agent Alpha، agent جوز، ريح هنايا ريح هنا يقبلهم. زيد زيد انا ماشي. سقسيك خويا معليش. Oui. انا حابين برك نكونفيرميو est-ce que ما عندناش غلطين في l'adresse، معليش برك تقولوا لي انت شكون، ماشي اسمك واش تكون زعما. على حسب شرا proposer باينين خوان، على حسب كاع واش راهم proposer باينين. قولوا لي عطوني عند ما نبعثوكم ونعطيو لكم مريض. كيفاش؟ ما فهمت، سمعتكش والله ما سمعت. عند ما نبعثوكم، عند ما نبعثوكم. ما كاينش اللي بعثنا حنايا. حنا بالك ماكش عارف خويا، حنا gang يسمونا الفاغوس. عرفتكم ال gang توالا. يعطيك الصحة. زيد صرات لنا عبسة دروك بغينا نكونفيرميو. كي شغل دوكا كنا ندورو في la ville، ندورو نحرقو يا طوموبيلات هادو تاعكم جاو يبراكيونا. اي من بعد دينا مانيش عارف طوموبيلات بويضين كيما هكا بغاو يبراكيونا. اي دينا الاحتياطات تاعنا، اي قلت لصاحبي نروحو نخلوهم يبراكيونا ونشوفو شا كاين. اي قعدنا ندورو نحوسو. باش كيتشاف. صح تما اي l'équipe الاخرى. دقيقة دقيقة دقيقة. L'équipe انتم كنتوا رايحين تقريشيوهم، شكون فيكم راح يقريشيهم قبلهم؟ مش احنا. لا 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 لا، هو قال لي بلي كانوا رايحين يقريشيوهم. لا لا مش احنا، راك غلط الحاج. D'accord d'accord، راك تسمع؟ راني نسمع. اخوان سمعت؟ Oui سمعت. D'accord. خاطر دروك بغاو يكريسيونا، قعدنا ندورو في la ville بالعاني باه يكريسيونا بالعاني. ما تعاشروش بزاف راكم جدد. لا لا كاع ما تخممش من جهتنا حنا. ما تخالطش ما تعاشرش لي كاع. قلت لك ما تعاشروش. حنا ماذا بينا كما نقولوا نتلاقاو بالراس الكبير فاهم، زعما السلاح من راهو يجي. دوك حنا gang ما نروحش نشري سلاح من gang فاهمني. على بالي فهمتك. دوك ما نروحش نشري من البالاص par exemple نروح يجيب لي سلاح هو كان كيما انا. على هذيك رانا نحوسو برك نعرفو est-ce que رانا في l'adresse صحيحه ولا لا. اوف تزول واش كنت تهضر دوكا معاهم؟ واش كان يقول لكم l'équipe؟ لا كنا نهضروا على واش صرانا دوكا واحد شوية برك قبل ما نتلاقاو بكم. لا لا حنا شو حنا ما كناش نكريسيوكم، كنا نكريسيوكم هذا يعيط تقول مرتي خو. شوف كان عندنا نكريسيوكم كنكريسيناكم كملنا قعدنا نشوفوا شكون نتوما فاهم. كاين نغريسيوكم رانا غريسيناكم دوكا كملناك فاهم. ماشي حابين نلعبو داك اللعب. دوكا انا شد عندي السلعة راك فاهم، راهو يجيري فيها او شد الحساب، proposer لهم l'offre enfin. نعطيكم offre شباب l'équipe، 180 K نعطيك زوج les pistoles، 15 ammo، كل باشا ودرع، واش رايك؟ D'accord، بصح كيفاش نقدر نكونتاكتيكم؟ خلي لي ال numéro تاعي، اصبر agent Alpha، خلي لي ال numéro تاعك ياك، parce que انا نمشي puce نكسر puce باش تعرف. خلي لي ال numéro تاعك نعيط لك ب l'anonyme ترفد. D'accord، خاطر parce que ال boss ماهوش هنايا، من يجي ال boss نعاود له كاع واش قلتو لي نتوما، كون فاهمين كيفاش. احفظها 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 l'offre، احفظها راك فاهم. عاود له l'offre، اكتبها في تليفون ولا باش عاود له. ما تزيد منها ما تنقص منها، باش ما يجي ال boss تاعك يقولوا لي قال لي زيادة ولا ناقصه. شو 180 K، 180 K، نعطيك معاها deux pistoles، نعطيك معاها 15 ammo، نعطيك معاها كلباشة ونعطيك معاها درع. 180 pistoles، ammo، كلباشة. زوج pistoles، زوج pistoles. ايه d'accord، donc deux pistoles، ammo، كلباشة. Ammo 15 ammo. شو نعاودها لك، زوج les pistoles، 15 ammo، درع وكلباشة. C'est bon، c'est bon. صح، كاينه حاجة بغيت نسقسيكم، واش كاين business؟ واش عندكم business؟ C'est-à-dire واش راك تحوس؟ Les drogues اللي كاين. Les drogues صافو، انت واش راك تحوس؟ عندنا دوكا ما bon في stock، البارح اللي كيديت السلعة mais راح نعاود نسلم. كاين la coke، كاين ترامادول، كاين ليريكا. اضعافهم ليريكا، اقواهم la coke، بلا ما نعاود السيكك تعرف كيف هاد السلعة. كيفاش تعطيني quantité نروح نبيعها ولا تعطيني نروح نخدمها انا اللي نفابريكي؟ دوكا شوف، البارح انا السيد عجباتو كامل، كاين اللي consommer، كاين اللي يبيع، دوكا انت و لا، حنا business بنبيعو حنا. صح، انا واش ننصحك ما بيد ما سقموا المدينة ما تبيعش سكان المدينة اصليين، تبيع للناس normal، راك فاهمني؟ D'accord. باش تبزنس حاجة شابه. السكان الاصليين مازال ما ريقلاش. شو نفهمك كيفاه، دوكا ليريكا انا نشريها بويكا نبيعها ب 8.5، نفيد فيها غير 500، فاهمني؟ لو كان تروح تبيعها صديق، نشريها بويكا، لو كان دوكا انت تروح تبيعها السكان مدينة اصلية باش يشريها عليك ب 400 parce que مازال مريقلاوها. اه d'accord. صاي فهمت علاش قلت لك تبيعها الاخرين normal خير. حنا كي شغل pour l'instant كي شغل رانا نحوسو بزاف على ال business وسلاحات بان ندافعوا على رواحتنا، هذا ما كان. يا خو من جهتي كونك هاني، ما تغلطش ما نغلطش معاك. Est-ce que بصح من جهتي شو نقول لك عفصه ونفهم، نقول لك نهضروا كيما نقولوا نهضروا شوية نفهموا بزاف، ياك؟ لا. تسمع فيها؟ Oui. شو عيش اخدم معايا نقي وعيش معايا، نعيش معاك نقي ونخدم معاك نقي. تيش معايا كيما نقولوا à gauche à droite، باليش منه جاي لواحد اخر، باليش انا تخلط فينا ولا هذيك تمشي الهضرة تشكم la police منه، شوف وجهه. لا، الصوالح ما تخممش كاع من جهتنا كاع. اه يا نعطيك شغل débrief بلا تهديد بلا والو باش تفهمني نكونوا ملاح. شغل كيفاش خو ما تخلط فينا ما خلطوا فيك، راه عندك business تاعك، عندنا business تاعنا، secteur تاعك secteur تاعنا باين، راك فاهم؟ Voilà، هذا اللي انا شغل ما كاش اللي ديرونجيك، تسحق affaire اني هنا، راك فاهمني؟ Donc عندك عفسه واحدة، البارح هاد البارح وتلهيت بها، عندك ال rose عندهم طوموبيلات roses، راك فاهمني؟ بالك وبالك وبالك على روحك يقربوا لك، خلي لي ال numéro تاعك دوكا كيما يقربوا لك انا نتلايمو، راني نمهطهم قدامك. Déjà البارح قتلت لهم واحد، راك فاهمني؟ Parce que هذوك ما يتفهم كيفاش نفهمك، ما يتعاشروش خو، يخبطك بالظهر. ما كاينش مشكل يا ما عندوش هضره، يعطي لك هضره ويدور فيها. L'essentiel انا دوكا بين نقول لكم عفسه على ال but تاعي، كي شغل اللي نقولها لك من بعد نعاود انا نبروبوزيها لل boss. واش عندكم صوالح تاع braquage فليكا؟ ما خصنيش انا باقا. واش من braquage تحوس؟ Bijoux؟ لا، فليكا، les banques دوك الصغار. Les banques دوكا تشوف مع الفوق اذا خلاوك ما باش يدير يقلاوها. حنايا ال braquage لازم لك SMG. اه. SMG و gilet وكلباشه. Obligé. كلباشه عاد ماشي obligé، ما عندكش شغل الحق تفتش كي تكون سرقه، تفتش كي تكون شغل هكاك فايت برا، هذا ما لا لا، يخصني برك يكون راه هنا ونكاسي ال coffre والسلام عليكم. تخمامك وتخمامي ماشي كيف كيف، انا نسي نلعبها بلا راهيله، راك فاهم. لا حنا ال matériel هذاك، ال matériel هذاك دخل المدينة تاع البنكه اللي تكاسي به، بصح مازال ما ابليكاوهاش. donc واش راهم يديروا؟ تلعبها لهم راهينه ولا fight كيما تحب انت، والرابح يدي السومه، راك فاهم. كي شغل حنا l'objectif تاعنا في ال braquage لازم رصاصة ما تيراش، فاهم كيفاه؟ راني فاهمك، تحب تلعبها كشغل حيله نتايا باش ما تخسر حتى واحد من ال team تاعك. voilà، الا toujours درت حسابك على risque الصوت. minimum. ال team تاعك راه فيه طلعه وهبطه، انا ال team تاعي دخلنا فيه غاشي، صفيت ووقفت ودوكا بقاو غير صحاح، باش تعرف عندك ما راح تمشي طريق طويل. اصبر، نعطي الاقتراح شباب les poursuites. نعطيك matériel شباب دير بيه les poursuites. عندي واحد طوموبيل صغيرة تاع deux portes، اي لازقة في الخلاص اللي نقولك تحب تشريها الاصليين، اي طيارة تحب تشريها، mais نكون نحكموك بها la police قاعد تروح تسيزا، قاعد يخرجها غير وقت خدمة كيما نقولك، شايف؟ راه يدير 200. تاع poursuite، راك فاهمني. poursuite 200. حنا هذيك عندنا منهم نخرجوهم غير وقت غير وقت الخدمة، شايف؟ d'accord، حنا pour l'instant رانا عرفنا بكم. عرفت خير خو. راني normalement مديت فاغوس. اسم ال groupe تاعك؟ ال gang فاغوس. صح. normalement مديت التليفون تاعي لواحد فيكم واقيلا، راني زدت مديتو. زيد عطيني انا، زيد عطيني انا. bon l'équipe، agent Alpha، agent Gold، غارديو tous les masques. هاك شو numéro؟ معاك ال boss صاحبي، معرفت خير. تشرفين. مريقلة. مريقلة مريقلة. صح اخو، ومعاك élite. مريقلة. هادي باش تبينك بلي ماناش راح نقلبو عليك لو كان ما تغلطش معانا. سمحوا لي، عندي تليفون ويعيط لي. شو، عطيني ال numéro تاعك ما نعيط لك. oui خويا نجيب. pour l'instant انا كاع واش قلتو لي نعاود على ال poste تاعنا، من بعد هو يدبر راسو. هاك ال numéro، هاك ال numéro. واش قالوا لك؟ وراه صاحبك. وقيلا صرا له مشكل في مخه وقيلا. نعطيك point تلقاو فيه critique صاحبي. دوك نعطيك point، روح les parking central، دوك نجي نعرف ديك الطوموبيل. صح. bon l'équipe فريو. من جهتي انا اسمع دقيقة راني جاي. اسمع خوك، تشوف واحد عيط لك بالماسكي عرف بلي انا مريقلة. راه صاحبك انس عطاني ال numéro تاعو، دوك من يجي ال boss تاعي. كيفاش كتفرق؟ واش قلت لي خو؟ قلت لك انس، هذا صاحبكم انس عطاني ال numéro تاعو، دوك من يجي ال boss نمد له ال numéro، نقول له عيط له، هو يريقل كلش، انا نعاود له كاع واش قلت له. شو واش تقول له؟ شو واش تقول له؟ اذا حبيب business قول له واش شفت واش ما شفتش، بلي باش يعرف بلي عباد مشي تاع كدا منا à gauche à droite تلعب بزاف، راك فاهم؟ d'accord. قول له بلي هاو انا ديت numéro تاع واحد ماشي boss mais يخدم عندهم، قول له صدر باش كي تحب تكونتاكتي ال boss تاعهم، راك فاهم؟ d'accord. كي حاب يكونتاكتيني انا، انت تعيط لانس، انا نعيط لك بالماسكي، نعطيكم point تلاقى مع ال boss تاعك، مريقل صاحبي. ما كاش مشكل كاع. ها هي صح اخوك، شنو خصك؟ لونسي برك، تعرفنا élite، لونسي برك صاحبي. المهم قلت لي l'ennemi. ما عندك حتى سلاح انت دوكا؟ كنت رافد موس حطيته في الخزانة. موس ما يقدرلكش، الاخرين مسلحين. سالي اذا قربوا لك تلاقاني قول لي يا ودي ها واش داروا واش داروا، نوطيهم في الصحراء، راني نربيهم déjà، البارح ربيت لهم واحد دفنتو، نزيد نكمل لهم اليوم الباقي، راني حالف فيها. ما كاش كاع مشكل كاع. مريقلة صاحبي. مريقلة. ها هي صح اخو، من بعد نتلاقى. صحيتو. bonne position في الطوموبيل. انس. كنت تسمع فيا؟ oui. شو نحكي لكم هذه قبل ما تروح عرفتي؟ oui. اروح نحكي لكم. شنو؟ نحكي لكم البارح واش صرا لي انا والجو. كي مسمي روح حق هنا الجو. المهم كنت ندور انا وياه في امان الله، جاوني زوج بالجولف ومع باش طوموبيل الاخرى شري طوموبيلات بيضين، باو يبراكيونا، هربنا لهم. قبل ما ينزل من الطوموبيل قاعد يقول لك سلاحك بالراس سلاحك بالراس، قاعد يتبهلوا علينا. الفايدة والحاصل هربنا، حطينا صوالحنا في ال quartier، ولينا قعدنا ندورو عليهم زعما باه يبراكيونا بالعاني. تلاقينا بهم. صبناهم برقاقه قاعدين يتبرقدوا، درنا معاهم rendez-vous، روحنا تلاقينا بهم، قال لك نبيع لكم سلاحات les drogues كذا منا من لهي وكاع شكوبي تاعهم يخلطوا في الهضرة وصاير. المهم واحد فيهم سموه ايمن عفسه هكا والله ماني عاقل، عطاني ال numéro تاعو راني ما صتوش. قلت له نعاود كلشي لل boss l'essentiel. قال لك نبيع لكم زوج تاع les pistoles و15 ammo وكلباشه ب 180 K. اي قلت له انا هاد الهضرة قال لك تقولها لي من بعد نعاود لها لل boss، تبغي نتلاقاو من يجي نقول له نتلاقاو. ايا تبقى ال décision عندك خيبي. est-ce que شكون est-ce que خلينا منها، خليك من بعد نتفاهم معاك. est-ce que ما يضمناش بلي هما اللي مشادين ال business؟ ماشي هما، لا ماشي هما، فرقاقه. هاي black market. ما كاينش واقع. هاي. اني عاقل برك واحد فيهم سمو ايمن. ما كاش هو، انا عييت ما كاش. مش رافدها معاه في الدار. كيف جبت السلاح تاع مالو؟ وريني شوف السلعة، نشوفها ونفيريفي برك. لا تا échantillon. l'argent d'abord. شحال؟ 90 K الواحد، انا نحيت لك تيكا. وري نشوف نجبدها نشوفها كي داير. احسن ما احسن يا صاحبي احسن. وحده. لا نعطيك لا، زيد. ammo. وزوج شحال تحسبهم زوج؟ زوج نعطيك ما سلاح. اه؟ نعطيك ما pistolet من عندي. لا زوج des pistolets. راك تضحك انت. عطيني 170. 150 تروح. ولا لا قليلة بزاف. 155. لا قليلة. 160. 170 انا نحيت لك يا شوف 170 5 انا نقلع 5 ديرها 160 تروح. لا 165. راه باقي نعطي يا راه 160 160 165 160. بندي خاصة. 165 راح جبت دراهمك دوكا، انا من بعد ندير لك قعد هنا. وين تقعد؟ هي روح دوكا نجي. تنكيت. واحد من صحابك ليه معانا؟ انا هنا انا روح معاه انت. alors يضمنوا جري business، كاش drogas كاش. ريحنا خلي هاي ترى معايا. ريح روكو ريح. اي كومبا. oui لا انا متفاهمين. ديروا اسمع لا بغا جبنا الدراهم راك فاهم. ايوا نجو. لا ترى معايا سافلج اي طريقة هاي سمها ريال بيدرو oui اخي خفيف. عيط الاخر يجي معايا عيط. راه يعيط لك خفيف. لا هيا معايا تعيط له. قول له يجي معايا، قول له. لا يا ودي مشي هما من تاوعنا. من تاوعنا. عيط له. اوكي. désolé. على بالي. PMD خاص toujours فاهم يتوسوسو. Toujours توسويس شافونا بالك فايتين بالك شافونا. عندك les caméras surveillance. كاع. بونيتا هذا. قلت لها. بومبا نعمرو. اسمع بيدرو. ويا خفي. جبت هذا جهاز. لا مش. داك. جبت قلت لي. فازي هذا. اسمع تبان لي غادي كي نجيبو الدراهم يبراكيونا. نقول لك واش نديرو. اسمع انا شفت وجههم تما انت روح عاود الدراهم. انا راني شافي على قدام انا ما نوليش معاهم. شوف ولا على بلاطة. اسمع على بلاطة لا بلاطة تاع البلانكو ياك. اصبر عشان اسمع غادي نرجع بلوطو نبلع parking. وراه صار يطير. غادي نبلع parking ما نخليش يخرجوا. نرجع انا والبلانكو باللوطو ما نخليهمش يخرجوا، زعما نبلعوا ال parking ونطلعوا. بصح imaginer قلت لك مش ما تشفى على والو. ما يقدرش يقول لي يقتلنا كاع بلا سبه، ما كاش سبه يقتلني. لا باش ما تشفاش عليه، شفنا وجوه شاف وجهه. ايه بصح ما يقتلني، ما يقدرش يقتلني، عليه يقتلني. شفت وجهه سير مان باش تنسى. قلت له طول علينا. Parce que راح لو كان نبدلو بلاصة ماشي خير. مفتاح يا اخو. نبعدو عليهم c'est mieux parce que هكا شوية كاين un peu de risque. لا تخافش، بالعكس كل ما كنا قراب لهم كنا ما يسوسوش. دراهم وروح انا راني شايف على وجههم كاش ما يصرى انا نقول لكم واش صرا. Agent اسري هبط في ال base تاعهم في الليل طيحنا plupart منهم les boss ما لقيناش تخباو. لا parce que قلت لك هاد les parasites هادو يخسروا business في العرب. Donc هكا ماشي تقص لها الحنجرة، تقص لها راسه وقليل. قول صاحبك الى هنا. لا لا ولا لا ولا لا. Faites attention. ما بارك. ريح. كما كنت نقول لك هنا نقدروا نديرو petit bois هكذا. Oui. فاهم. ارفد يدك. ارفد. دور كاع الحيط، دور الحيط كاع الحيط. انت تاني دور الحيط ارفد يدك. راه تشوف مروح. رفد يديك ودور لها دور تروس دور. اعطيني aucune raison طلع يدي. دور باش صاحبك جبد pistolet ماليه. صاحبي ماني صاحبي، شكون صاحبي؟ راك تشوف فيني لابس كيما انايا. وكيف تتعامل معاهم؟ ماشي تتعامل مع c'est un تلقيتو هذا وين ماشي صاحبي. صافي تلقيتو صاحبي. اصبر oui اصبر شوف. الله يبارك. رجعوا هذا باتشو عجبتك؟ هبط سلاح هبط. معليش pas grave. شوف هذا الخضر واش عنده؟ هذا الخضر واش عنده؟ الخضر مازال ما فتشتوش. راه انت contre le mur راه. شوف. دربت. يا مواطن دور طلع يدك ودور. دربت بركة ما تتحرك يا. الله اكبر. لا غالب كملك c'est bon ما كاش كيف. شوف غالب الدنيا عاملة هكذاك. الدنيا غدارة. C'est bon صفارة خلوه ما خلي هذيك السيزة. قول لي aucune raison مينوتيته. Aucune raison فتشته جاي هكا طلع يديك. خويا شفتو انايا يعني شفتو في عيني كيجبد الاخر كيجبد ال pistolet تما خلونا هذوك تسحرتها. باغي عندها permission باش يرفد pistolet. Permission شكون يتمد؟ انا والوزير خويا سعدات كذا. يا خلاص هاي فرغنا السوق. هاي فرغنا السوق الله يستركم. فرغنا السوق. ما تكترش الهضرة sinon دوك تضرب واحد. هذاك سحرت والله سحرت. زعما جيب لي تشوف هذاك كلاك ما نكذبش عليك تشوف طوموبيل. اسمع اصبر اصبر، هنا في الصالون نتوما داو، اصبر parce que تسحر. voilà عاود ولا نستناك. شو درنا؟ تبع تدرب قولهم يروحوا من هنا لهم هنا الصورة. شو درنا هذا؟ اصبر تبعوني. عبالك هكا دوك يشك فينا باللي تشكينا، راك فاهم؟ وين راكم المانوس؟ نوليو ندقوهم بالمساعدة؟ لا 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 ما تقدرش ما تقدرش. لا ماشي تدخل الحبس، déjà راهم les pistoles كيف تدقهم بالموس. لا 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 ماشي هكا، لا تبان لي نسلكوه راك فاهم، بصح ماشي هكا. اي justement انا بغيت نروح عند صاحبه كاش ما يجيب pistolet نروح نديرو embuscade. صاحبه مش عارف وين راه، كان معاه لا مانيش عارف، الا فصل دوك يعاود يرجع نضربو دوره نخوو الطريق نعاودو نرجعو لديك البلاصة. هي تشوف وين نروحو؟ اروح هاني هنايا في الدورة. هاني جاي هاني جاي. بصح انا مبان ولا مبان لهم. خايف لي خزن الكراج هذاك يتحل. روكو روح هنايا ولا دبر بلاصة. حسك حالا ندير ام راحوا. روح رجع لي. نحكم الزوجين؟ نحكم الزوجين؟ اطلع لهم اطلع لهم اطلع لهم اطلع لهم اطلع لهم، حكموا الزوجين روح روح. شو صار لي ديك؟ تخلطت يسكت. عندي خوش طاح. بلعوا على الطريق، هاذيك يتبلع على راك بلا موطو حنايا. وين راك؟ ارفدها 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 الراس. هزيدك خف قبل ما يجوا خف. اصبر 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 حبيبي اصبر اصبر. ارمانو ارمانو خف خف، شوف انا خصنا نسلكو صاحبك. اجري شوف اجري جري دوك يعاود يرجعوا. اجري جري دوك يجوا. ها هي دوك يولوها. الله اكبر. يا مات مات. شوف شوف غادي نسمع. السلام عليكم. اش داوي لي هذا؟ ها طاح مات. هيا روح روح. عندي نداوي سالم. جري جري جري. باقي لها التنهاد التالي. واه oui. ما نقدرش نحطها. اصبر راني مع وراكم نتوما. علامات ان شاء الله. ودي ضربوك معليش اصبر من بعد نحكي لك من بعد. خلص CCP. سبيطار جاتك سبيطار normalement في تليفون. شوف تليفون mail جهة حمراء فيها برية بيض. بريدة تروح بركة. هيا c'est bon نقدر نديرو حاجة. oui وين ب l'auto ولا à pied؟ راك تعال انا رايح car dealer. ارجع امشي حدانا. وش problème ما فهمت يا حسرة. وين تروح ديالك؟ راني هنا عندي ما يبيعوا سلاح كيما قلنا. طحت. شكون ما فهمتش انا حاجة يتسلابي فيها على بالي. هذا لا هو هذا ب l'auto كحلة. اسمح لي. الله يديك. كيما راك انزل كيما راك ما تسترش. انزل اطلع في l'auto. اطلع. يا ربي يا ربي. اطلع نشوف. اف راهم جايين. دوك نعيط للسيد نقول له خطفنا واحد. هو بصح بالك اللي خطف بوليسي تفاوض به ماشي شعبي. انا حسب بوليسي blanco. معليش c'est pas la peine معليش. بوليس لازمك باش تخطف بوليس باش تخطفهم ويكون طاج ناس ولا حبسك كي يكونوا جماعة طيب. بوليس ما يمشيش وحده. لا يا اخو انا هكذا انا خاطيني يا اخو. ما تهدرش تلاصقش ولا شوف حياتك ما غادي تكون في خطر باش تعاون ولا انت ما عندنا ما نديرو. طلع كاع فوق. هذا ال parking commissariat باش يكون في حساب. ليش معليش. يطلع كل انا كاين واحد ولا بعد la position. انا هابط يا انزل. صيبو. هي غادي ريح. هلا يا شيخ عليكم هلا. صح غير بالعقل ما تقلقش. ما تخافش روح ريح غادي طلع يدك. عجز قلوبي يا اخو خاطيني لا. ريح برك ما تبان روح غادي الحيط. ايوا تبوجي ما دير والو. واش répondez شبيبة؟ طيب يا طيب خلي. طيميطي يا اخو طيميطي. اسمه الطيميطي. يا طولي الطيميطي. يطلع ايوا. نافيقي نخدم ميكانو على كل حال انا. شكون عنده شربات؟ Yes. يا صح اخواني واقف ما ندير والو. صح بصح يا اخو خاطي ما درت والو انا. صح. ان شاء الله صحيت. Oui ارمان ما فيه. لا خصني شوية ماكله اذا عندك، وما عنديش انا خلاصولي كليت كلش من قبل. C'est bon عيط له l'équipe راه جاية، انا نروح خصني الغاز. بعث la position نعمر الغاز ونجي. L'essence essayez برك ما تطولوش. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. راني ناكل. صحيت والله الحمد لله. بوراك بنينه والله بنين. لا يا اخو لا قدام لابومه. بصح عجبك قلت بنين. على كل هو بنين. ابجي قد يقول لهم يطفوا. هذا خاطي هذا غادي بيه نردو صاحبنا. ايوا échange تسمى راسه راه للبيع. بيبنا طيميطي راسك على البيع. خاطيني. هي ضروري نتصرف، حنا ما نديرو لك والو، بصح الدولة ما تبغيش تعطينا الشخص ما راسك في اللعبة فاهم. Sinon حنا مسالمين à part ça الدولة تهضر. اخويا يعني اني نسمع في الدولة بصح ما جاو ما والو. ما يجوش، ما عندهمش هذا يجوز. شنو زعما شنو تسمع على السيد يقول لك الدولة يسكو. ندير يحسك حل هذاك يجوا يفيريفيو في ال parc. Donc essaye هدر ال civil. على بالي خاطئ، قول له ما غادي يصرى لك والو، قول له غادي يصرى لك والو، كاع ما تخافش، تعاون معنا برك. صح. لا خدام بك ميكانيك محترف. والله ما نكذب، سمعت والله دانيا فبس عنده واحد 3 ايام كان يقول له recruter. اسمع طيميطي، عندك شربات؟ عندك شربات؟ ما عنديش. لا عندك شربات؟ ما عنديش. لا ارى شربات. بعتها لي ليا، جات لي ليا. Équipage راني نسمع في ال pendejos. راني هنا. شوفوا هذاك الشيء اللي دابا ما خصاتوش ماكله ولا ثاني يطيح ولا يتصرف. ما خصاتكش ماكله ولا طيميطي؟ جاني والو. ها انت كتبعد طيميطي. وين راه طيميطي؟ Les pistoles. راني هنا يا اخواني. ما خصكش ماكله ولا؟ لا خلا والله مدلي. اي الحمد لله. Oui شدينا طاحوا علينا direct. وانا قلت لكم حرزوا كي تجوا جايين، حرزوا رواحكم. نروح ترى مازالوا معدين. واش باعوشه؟ وراه باعوشه ما طلقوش. لا ما طلقوش، دوك حنا باش نيغوسيو. جا. واش باعوشه؟ هيا هاوينا ما راكش ما نديرو. شوف انا حكمنا حنا civil، حنا حسبناك راك تماك، بغينا نيغوسيو فاهم. ما معليش نزيدو ندو معاهم دراهم. انا هلا انا هو وحدي. هلا خلي قارع اصبر صح. l'otage نطلقوه ولا خلوه ولا شديرو؟ خلي باش نطولوا عليه الحال. غير الدراهم روح من نروح. واش هما ça va؟ عطيوه برك ياكل ينسى ولبسوا les masques تاعكم برك. هيا امريكا. هيا امريكا. لا لبس ماسك تاعك ونيس. البس. هذا هو l'otage. بيترو روح. اي يدي. لا لا. نروح نحطها ولا شا؟ لا خلي عندك براسك حطها. نحطها مريسكو شوية. خليك دوك نجي انا. كملوا سيري. هيا هذا حق اللي داو. هيا ريقلي. خلاص. اطلع. لا تحنا اسكت. وادي وليدي. انا جاي. شنو غتضبيطه ديمور؟ وين راك؟ وراك بلانكو. خلي هذه خان تاعنا. فوق في الطاج بالتخاص. اهبط فودي ولا اطلع اطلع. انا نرفد سلاحاتها. وين راهم؟ وين راك بيدرو؟ هاي سايرة معايا. الكافي. نروحو بوري نحطو سلاح ومن بعد نجدو بلانكو.